تحية طيبة ويسعد أوقاتكم بكل خير. مشاهدي قناتي الجديدة، معكم صرخوان السين. الحلقة الأولى من برنامجي محطاته صرخوان. طبعا برنامجنا راح يكون كل أسبوع عنا حلقة سياسي وتاريخي وإلى آخره، يعني شكله مكله. وحلقتنا الأولى الدكتور وحضن الوطن. ايه حضن الوطن سوريا. دكتور بجامعة حلب هيك عبر عن حاله. اخذنا بوستو من الفيسبوك وخلونا نشوف شو قال الدكتور. طبعا البوست موجه لجنابه. عجب يعرف حضرة جنابه وزير التعليم العالي، أنا من أقدم الأساتذة في جامعة حلب، وتراكم لدي 40 سنة خدمة في وزارته، وعمري 70 سنة، وراتبي الشهري مع التعويضات يتجاوز 150 ألف ليرة سورية طبعا، وهو من أعلى الرواتب في الدولة. عجب يعرف جناب الوزير وحضرات غيره من كبار وصغار المسؤولين إني عم بستهلك كل الراتب على تأمين الخبز الحر، لا مو جيش الحر، البنزين الحر، كي استمر بالدوام المنتظم بالمشفى. عجب يقبلوا هالمسؤولين انه زوجاتهم تطلع من البيت مع الفجر وتصف بالدور مع العديد من المواطنات مشان تعبي حصتها المتواضعة من البنزين، وأمام ناظرهم الكثيرون ممن يتجاوزون الجميع ويحصلون على البنزين بعد دفع المعلوم. عجب يقبل المسؤول انه يجي شرطي ويخبط بإيده على سيارة زوجته بعد انتظار ساعات طويلة قائلا يلا اتحركي خلص البنزين. لازم تتخيلوا شكل سوسن. طبعا الدكتور هون عم بيحكي على زوجته سوسن النظامية الرقيقة المؤدبة، لما رجعت على البيت خائبة ومتعبة ومهانة، لما حكت لي وقالت لي عجبك هيك؟ مو هيك بدك تضل بحضن الوطن؟ فورا تذكرت عناصر الدورية، يا هم لالي على دورياتنا اللي انزعجوا مني ووصفوني، طبعا الدكتور هذا كلامه، ووصفوني بأخو القحبة. نعم أنا الأستاذ الدكتور أخو القحبة لأني بقيت بحضن الوطن. وأتمنى أن يصل كلامي للرئيس مع تحيات دكتور علي سريو. لهون خلص الكلام؟ لا طبعا ما خلص الكلام ولا رح يخلص الكلام. هذا مثال بسيط بسوريا الأمنية، هي معاناة ناس أبرياء اللي عم يشتغلوا ليأمنوا قوتهم اليومي، هاي انحصلوا عليها أبدا. هالناس مو خلصانين، لا والله مو خلصانين، إن كان مؤيد أو معارض. هذا الإنسان المواطن البسيط المعتر بطرف النظام أكلها وبطرف المعارضة أكلها، لا هون تهنى ولا هنيك تهنى، والكل نازلين عليه تطفيش وسحق وتدمير وسرقته. طبعا لا يخلو الأمر من إهانات. أنا ما راح أبحث عن هوية الدكتور، وما بيهمني إن كان معارض أو إن كان مؤيد أو إن كان محايد مثل ما بيسمونهم رماديين، أبدا ما بيهمني شو فكره، شو دينه، شو معتقداته، شو قوميته. اللي بيهمني هو بالأخير إنسان من حقه أن يعيش بكرامة. بالمناسبة إذا هو كان معارض فأكلها من جماعة النظام وصار خاين. ليش؟ لأنه عم ينتقد الجماعة. وإذا كان مؤيد للنظام، جماعة المعارضة اللي قاعدين بفنادق اسطنبول وما اسطنبول وهل كم فاشوش اللي اخذين المنطقة، رح يقولوا له هذا اللي بده يضل بحضن الوطن أو يزمر. لا مو هذاك، بده يزمر للنظام. يعني المسكين من طرفين أكلها. ليش؟ لأنه حكى حقيقة وطن ضايعة طاستها وصيتها وصل المريخ، فيها طاخ وفيها طيخ. هاي معاناة شعب طلع للشارع كرمال الخبز وكرمال الكرامة، بغض النظر عن شعارات ضخمة. اليوم هذا الشعب بس بده يعيش، اللي هو أساسا ضحية لكل المؤامرات، حتى أن اعتبروها مؤامرة كونية. مؤامرة كونية يا رجل. هذا الشعب طلب أن يعيشوا بسلام دون قيود أمنية وإهانات. هو حال كل السوريين للعلم، ما حدا أحسن من حدا وما حا لحا. هذا الشعب بده يعيش على أرضه، ما حدا يسلخه من بيته أو يطرده من بيته أو ياخذ بيته ويعطي للآخر، مثل ما جماعة المعارضة بين قوسين طبعا اللي عم يسووه اليوم بعفرين وبرأس العين وبيت الأبيض وغير من المناطق. نازلين تعفيش بالعالم وسرقات على أبو جنب.
بقيادة أسد السنة القابع في إسطنبول. الشعب اللي جوا بده يرتاح، لأنه هدفه الأول اليوم وربما الأخير أيضا تأمين خبز. الشعب اليوم وكأنه يقول اللي بينكم حلوها، لأنكم أساسا هدفكم مو الشعب، بغض النظر عن الصراع الموجود. إسقاط وما إسقاط خلوها لكم. الأزمة الاقتصادية وحق الخبز بالنسبة للشعب السوري يا حضرة جنابه أهم من ألف شعار ووطنيات ومقاومة وممانعة وهالشغلات كلها بلاها. يا ترى هالشعب كله أخو مين أخو الفلاني يا حضرة جنابه؟ وزير التعليم العالي طبعا، ما يروح فكركم لبعيد. أخواته البعض راحوا ضحايا، وأخوات البعض صاروا سبايا وعم يبازروهم ببازارات وبينباعوا بقروش. ومن فطس بالبحر اللي قسى على السوريين كتير. كلمة بتسحب كلمة. بالمناسبة ما بعرف شو وضع اللي كان أخته تطلع 3 فجر، إن كنت مع النظام أو ضد النظام، إن كنت مع سيادته أو مش معه. فخبز الشعبي أولا، وبناء الوطن يبدأ من تأمين خبز الشعب. في مقولة للكرد يقولونها: لا أصدقاء للكرد سوى الجبال. وأنا أقول ما حدا زل السوريين غير أولاد هاي حلقتي الأولى، ما راح طول كتير، لكن أنهي هاي الحلقة بقصيدة للشاعر السوري الراحل رياض صالح الحسين. يا سوريا الجميلة السعيدة كمدفأة في كانون، يا سوريا التعيسة كعظمة بين أسنان الكلب، يا سوريا القاسية كمشرط في يد جراح. نحن أبناؤك طيبون، الذي أكلنا خبزك وزيتونك وصياطك. أبدا سنقودك إلى الينابيع، أبدا سنجفف دمنا بأصابعنا الخضراء ودموعك بشفاهنا اليابسة. أبدا سنشق أمامك الدروب، ولن نتركك تضيعين يا سوريا كأغنية في صحراء. الله يكون مع الشعب السوري بكامل قومياته وأديانه ومعتقداته وسياساته أيضا. والسلام لسوريا.